خوتي وخواتاتي السلام عليكم. قررت اليوم ندير ان فيديو باش نتقاسم معكم التجربه ديالي كأم وكمربيه في لا جيستيون ديال الدراري بوندون هاد لا بيريود ديال الكونفينمون. على حاجه مهمه ما خصناش نساو بان الدراري راهما ماشي في عطله، دونك خصنا نحاولوا بما امكن نضموا لهم وقتهم ونقاردي واحد ديكيليبر وواحد النظام باش منين يدخلوا المدرسه ما يجيهمش الحال قاصح. دونك باغ اكزومبل حنا في دارنا الولادي بجوج ديال 3 سنين ديال 9 سنين قررنا نديروا واحد الجدول زمني اللي كينظم الوقت ديالهم من النهار كامل باش ما يكونوش هكا تالفين ما عارفين ما يديروا ويجيو اشاك فوا ما. دونك نورمالمون الدراري كيفيقوا مع 8 الصباح كنفيقوا كاملين، كنبدلوا حويجاتنا، كنفطروا، كنهضروا شويه الا عندنا ما يتقال. مع 9 كتبدا المدرسه في الدار. دونك المدرسه في الدار كتبدا الدراري بجوج. بنتي ديال 3 سنين كنوجد لها دي اكتيفيتي، دي كولورياج، دي بريكولاج، كنلعب معها لادينات. واحد المده ما كتعداش ما بين 20 و 25 دقيقه اشاك فوا، باسكو في هذا العمر بالنسبه للدراري من 3 سنين ل 6 سنين خصنا نعرفوا بانه عندهم واحد لا كاباسيتي دو كونسونطراسيون ما كتعداش 25 مينوت. فوالا. بالنسبه لولدي الكبير اللي في البريمير هو كنوجد له دي تمارين ولا دروس ولا دي بودكاست ديال 45 دقيقه. علاش 45 دقيقه؟ باسكو حتى هو لا كاباسيتي دو كونسونطراسيون ديالو ما كتعداش 45 دقيقه. دونك الدراري من البريمير للثانوي ما خصناش نفوتوا اشاك فوا دي زيكزارسيس ديال 45 دقيقه. دونك او بو دي 45 مينوت نعطيهم واحد الاستراحه د ربع ساعه، يشرب كاس الماء، يتلمش الرجم، يرتاح، يجي يهضر معنا يتو. دونك فوالا او بو دي كار دور دو بوز عاوتاني نبداو دي زاكتيفيتي اخرين حتى ل 12. هاد لي زاكتيفيتي ما خصهمش يكونوا سكولير 100%. خصنا ندخلوا واحد كومون دير اون توش دو فن الدراري شويه دي زاكتيفيتي كرياتيف ولا د لا ليكتور ولا ان تروك اللي غير رفه عليه، باسكو جالس في الدار النهار كامل وقرايه النهار كامل بودا مومون يفا اكسبلوزي. دونك ولا 12 يجي 12 نحطوا الغدا نتغداو من 12 للجوج، سوا نديرو اون بيتيت سياس، سوا الا عندهم دي كيستيونمون، عندهم دي تروك بالنسبه لهادشي اللي كيوقع ما فاهمينوش شرحوا ليهم، نتوما ما عارفينش تشرحوا قلبوا معاهم. دونك فوالا 14 عاوتاني كتبدا لابريميدي نكملو عاوتاني دي بيريود دو 45 مينوت avec des exercices et des activités حتى العشيه. عاوتاني شويه نردو بالنا وسي لو كور ديالنا والمونطال ديالنا. دونك ممكن نديرو دي زيكزارسيس وسي دو ريلاكساسيون، دي زيكزارسيس دو يوغا. فوالا سور انترنت كاينين بزاف دي توتوريال اللي ممكن يعاونونا ويعطيكم دي زيدي كيفاش ننظموا دي زاكتيفيتي في الدار. حاجه مهمه وسي في هاد لا بيريود ديال الكونفينمون faut dire que الشغل ديال الدار كيولي دوبل وباغ تريبل. دونك ممكن ندخلوا الدراري وسي في لا جيستيون ديال لي تاش ميناجير. دونك ممكن يعاونونا يغسلوا المواعنات، يخويو لا ماشين لافي، يعمروا لا ماشين لافي، ديبراسيو الطبله، يحطوا الطبله، بزاف د الحوايج وبزاف د لي تاش ميناجير اللي ممكن الدراري يديروها. اي سا ديبون عليه، كل عمر ممكن نعطيه واحد لاطاش ممكن يعاوننا ويخفف علينا شويه، باسكو نرمينا العيب كامل على الام في هاد لا بيريود. لا بوفر هي على فان دو كونفينمون elle sera ramassée à la petite cuillère. donc voilà. كاين واحد السوجي qui me tient à cœur vraiment aussi اللي je veux insister dessus في هاد لا فيديو، هي التلفازه. ماشي حيت الدراري ما عندهمش المدرسه نحطوهم دائما قدام التلفازه، ساعات التلفازه
كتريح لنا البال، ما كيبقاش فيها الراس، كنحطوهم قدام لا تابلت ولا قدام التلفازه وكنتهناو، ما كاينش لا سوليسيتاسيون بيرمانونس، ما كاينش اي سي با بون. بتاتر حنا كنرتاحو مي اون لو رون با سيرفيس. دونك حاجه مهمه، قنوا التلفازه للدراري، مهمه فعلا. دونك بالنسبه للدراري الصغار من 0 ل3 سنين، هادو التلفازه ما كاينلاش، ولا رونديش با دو تو سيرفيس. دونك بالنسبه للدراري من 3 سنين ل6 سنين، هادو كنعطيهم التلفازه ما بين ربع ساعه حتى 30 دقيقه في النهار، مي سينون با بلوس. بالنسبه ليا باغ اكزومبل مع بنتي الصغيره، عندها 10 دقائق في التلفازه في النهار، و elle demande pas plus. ا كوتي دو سا كنديرو دي اكتيفيتي، كنلعبو العدينات، كنرسمو، كنهضرو، كنتعاونو، كنديرو لي ديغيزمون، بزاف د الحوايج. بالنسبه لولدي الكبير ديال 9 سنين، هو عنده الحق لي بيريود دو 25 دقيقه 3 المرات في النهار، كينظمها هو كيما بغا، كوم سا كنرجعو شويه مسؤول، الى لامبرسيون انا هو اللي كيديسيدي في نهارو. Donc ça le responsabilise, ou la décision elle passe plus facilement que كان نجي انا امبوزي عليه واحد، نقولوا لا انت غتفرج هنا سي فيني اون بارل بلو. دونك نتوما كونوا شويه بيبين ودخلوا هاد لاستوس بشويه بشويه مع ولادكم، باسكو الا بقاو قدام التلفازه النهار كامل ça leur rend pas service vraiment. Il y a plein d'études qui montrent que التلفازه elle fait des dégâts vraiment ravageurs في السيرفو ديال الدراري. دونك حذري من التلفازه. voilà. J'espère que عطيتكم des astuces باش تحاولوا ريوسكم وتقادوا نهاراتكم مع الدراري pendant le confinement. Je reste disponible. Il y a des questionnements, il y a des exemples d'activités, de bricolage. N'hésitez pas à m'envoyer un message. Ou voilà. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. Si vous l'aimez, partagez-la et bonne journée, bonne soirée plutôt. Au revoir.